تمشي من التيرا تروح من البيسي البيسيات كاين بلوطر كاين مستويات حرارة المسؤول على واش السعودي في جميع المحافظات بالنسبة للبلدية والولايات على مستوى الولاية أو على كافة بالك من تعاود المقياس الطول حضرتك بارك الله فيك. هذا البوان اللي رانا نديرو فيها ديجا صرات فيها وفات، صرات فيها فيضان، وواش خطط صرا لنا هنايا في الواد هذا اللي راه في السلطه. من البلدية تاعنا البلدية رئيس البلدية راهو يعتبر مسؤول كل المقاييس في مجال التدخل، في مجال الطوارئ، في مجال الإسعاف، في مجال حفظ الصحة العمومية.
احصاء السكنات المتضرره. سكنات متضرره كاين فيكتيم رايحين نسيبوا كاين نقولوا نسيبوا القيامه والعمليه تمشي في الظروف اللي هذا وش يطلب؟ يطلب اولا انه رئيس البلديه يكون على علم وعلى درايه بالاحياء اللي المستوى نتاعها منخفض على مستوى المياه، في حاله حدوث فيضانات تكون معرضه انه الماء يدخلها. كي تعرفها يا رئيس تقدر تحدد لو نومبر دو موتو بومب اللي لازم يكون متوفر في البارك. ستريكت مينيموم ولا ماكس؟ لا ستريكت مينيموم. ستريكت مينيموم ولا ماكس؟ يكون عندك 4 ديار ولا 5 موتور واحد صافي. كي يكون توت ان كارتي انه فوق موتور بويسك إذا كان رئيس لانتومبير شد 3 جور ولا 4 جور 6 هنايا راك عارف سافا كرافي لاستياس، وكاين بالك عندك 2 دو موتو بومب و 3 موتو بومب ولا كذا، هكا باش تستحوذ يعني باش تتحكم في الامر في وقت وجيز او تشد لك معناها لازم هنايا كما قال لك الرئيس القضيه محسوبه تاع الاحصاء تاع الاماكن اللي معرضه للخطر تاع لو ريسك لينونداسيون، هذه سولون لا باز هذه من بعدك لاكيزيسيون تاع لو ماتريال دوموندي. كاين هنا مقياس اللي يكون عنده دور ضروري فعال هو المقياس تاع الاسكان المؤقت. تضرر بعض العائلات لابد العائلات تخرج من السكنات تاعها، لازم نديروا لها مكان الايواء. الايواء هو مقياس الاسكان المؤقت، هو كما عندنا احنا في سيدي العجل رانا مخصصين التكوين مخصصين مؤسسات تربويه في الحاله تاع الكارثه راه كل شيء. اللي بعثنا اليوم كان لجنه من ولايه الجلفاء باه نسهروا على واش اولا من جهه المقياس تاعنا نشوفوا مدى الاستجابه نتاعو فيما يخص التعداد والعتاد. حاجه ثانيه نشوفوا الاكزيكيسيون تاع المناوره والمحاكاه اللي عنده علاقه بتنفيذ طريق الخطط نجده البلديه فيضانات بلديه سيدي العجال اسمه صح. كاين استجابه ولا ما كاينش استجابه، كاين نقائص تقدر تسجلوا بعدين في رابور. الحاجه اللي لاحظت ثاني كما قال الرئيس تاعنا نشكر على هذا هو شغل رؤساء المقاييس لبلديه سيدي العجال، الحضور نتاعهم جد مشرف، هذا حاجه نثمنوها. وهذا يرجع واش يرجع اولا يرجع المسؤول بحد ذاته اللي راه يسهر على تطبيق، يسهر على البلوغساك، يسهر على المقاييس نتاعو قاعد يتندر لهم مناسبه رسميه وانفيتاهم اوفيسيال. احنا شفنا قبلا بدل سيدي عجال بعض المقاييس داروا لهم انفيتاسيون اوفيسيال بصح ما جاوش للاسف الشديد، ما جاوش مقياس ومسؤول ما جاش. على كل حال هذا الشيء اللي يدل على ان سيدي العجال ولا مقاييس ولا مسؤولين مقاييس سيدي العجال عندهم حس ووعي. هذا من باب واش؟ هذا من باب انا نشوف فيها انها ناس واش تتحمل المسؤوليه. كي يتحمل الانسان المسؤوليه البريزونس فيزيك نتاعو ما نقولوش يكفي البريزونس فيزيك، بصح احنا بالنسبه لنا رانا حاضرين شفنا اليوم شفنا استجابه الله يبارك ما شاء الله. هذه حاجه نثمنوها في واش في بلديه الاستجابه. بارك الله فيكم على واش على الحس وروح المسؤوليه اللي راها ملقات على عاتقكم. بينها واش بينها الحضور تاعكم بعتادكم وحضوركم الشخصي حتى لي زوتوريتي تاع لوكال اللي راهم الله يبارك شرفونا بالحضور تاعهم. هذه حاجه الله يبارك ما شاء الله، هذه حاجه نثمنوها. اذا باسم سيد المدير الحمايه المدنيه بلديه الجلفاء نشكر السلطات المحليه لبلديه وغداء سيدي العجال على راسها رئيس الدائره على راسها رئيس الشعب البلدي. كما نتوجه بالشكر لمختلف رؤساء المقاييس اللي راهم متواجدين معنا، حضورهم تعدادا عتادا. بارك الله فيكم مره اخرى على الاستجابه القيمه لواش لتنفيذ محاكاه هذه تاع البورصه كومينال تاع سيدي العجال. بارك الله فيكم. شكرا رانا جسدنا بلاتيوتينا جسدنا بكري كنا كل واحد شوف رانا رفعنا النقائص وجسدناها سيرتينا وجينا الضحايا نشكر الجمعيه نشكر الناس واحد المسؤولين اللي حضروا هذا كنا عادي. ان شاء الله النقائص هذه ترفع في تقرير اللي نقدروا اللي عندنا هنا نجيبوها واللي ما نقدروش ان شاء الله كان السلطات السيد رئيس الدائره والسيد الوزير ان شاء الله في المستقبل تكون العمليه اكثر من هذه باجزاء اكثر. عشنا مع الساده رؤساء المقاييس وبعض المواطنين والامن، قد عشنا تمرين تكتيكي لمدى معرفه او لمعرفه مدى جاهزيه مخطط الاسعاف والنجده واليقظه اللي مسطرته بلديه سيدي العجل. كما تعرفوا انه
هذه الكوارث الطبيعية يعلمها الله، يعلمها ربي سبحانه عز وجل أولا، والإنسان ما يقدرش يتنبأ بوقت حدوثها. ولهذا من المفروض ومن واجبنا، وفي إطار البرنامج اللي مسطرته ولاية الجلفة اليوم في سيدي العجال رانا نعيش مدى الجاهزية، مدى التحضير، ما مدى استجابة كل المقاييس إلى عملية التدخل. ونظن حسب ما مصالح الحماية المدنية يعني أشاروا لي أنه راهم الحمد لله يعني رغم تسجيل بعض النقائص ولكن المقاييس جاهزة، ونشكرهم ونطلب من السيد رئيس البلدية من بعد الاتصال بالسادة رؤساء المقاييس لإحصاء النقائص، وإن شاء الله نوفرها في المستقبل القريب إن شاء الله، وربي يحفظنا ويحفظ البلاد من كل مكروه. هذه هي، وانتم بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. تنفيذا لتعليمات السيد وزير الداخلية والجماعات المحلية والتهيئة العمرانية، وتبعا لتوجيهات السيد المدير العام للحماية المدنية وتوجيهات السيد والي الولاية، وفي إطار مدى فاعلية وجاهزية كل المقاييس المعنية لتفعيل مخطط النجد البلدي على مستوى سد العجال، أين تم الوقوف وعلى الوقوف من طرف السيد رئيس الدائرة والسيد رئيس المجلس الشعبي البلدي للوقوف على المناورة التي قمنا بها محاكاة لوقوع فيضان على مستوى وسط مدينة سد العجال. العملية أيضا رافقتها حملة تحسيسية لتحسيس مختلف الأخطار ولا سيما خطر الفيضانات.